بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا فتحت أبوابها وفتحت وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. والله الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث فنعم أجر العاملين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى
بارك الله فيك أحسنت يا شيخ ما شاء الله سبحان الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي
إنه يعلم الجهر وما يخفى